هاد القبيطه اللي بقات المعلم. هذاك هي اللي بقات اخويا، جديدة ديال اليوم. شحال دايرة؟ 7 دراهم. 7 دراهم. عرفتي الخوت، الا ما كانش الخرشف والزيتون والحامض المصير والثومه والربيع وزيت العود ما كاين سحور. ضروري خاصني ضروري نسحر بهذا، لان هذا الا سحرتي به كدوز النهار كله واعر. راه بحال بيني وبينكم، راه الناس الاولين كانوا يحرثوا وكانوا يفيقوا مع الصباح ويحرثوا ويضربوا تماره. وها الخوت، الاصل هو هذا، كيتسحروا بهذا. الا ما كان هذا ما كاين والو. والدليل على الامر راه قال لك هذه البلاصة كانت عامرة هذه، شتي بقات غير حبه. غادي نديها ان شاء الله نتسحر بها. هذا هو اول سحور في رمضان. يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة وبطولة العمر ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا راه ضروري خاصنا نتسحروا بشي حاجة اللي ما غتاثرش علينا مع الصباح، والحاجة اللي ما غتاثرش علينا مع الصباح هي الخرشف، السحور ديال الوالدين. ومبروك عواشركم. بسم الله.